في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاولوا نشرحوا تيست دو كيدو في الموديل نتاع الجينيتيك. الوغ بما القاعده باش كنحسبوا تيو كيدو ديالنا هو ليزيفيكتيف تيوريك ليزيفيكتيف اوبسيرفي ناقص تيوريك الكل كاري على تيوريك، يعني او اي هما ليزيفيكتيف اوبسيرفي اي هما ليزيفيكتيف تيوريك. هذه هي العلاقه اللي كنطبقوا في تيست دو كيدو. وباش نفهموا هذا التيست دو كيدو غنفهموه انطلاقا ان شاء الله من واحد الاكزرسيس هو كيفاش غيبين لنا كيفاش نستعمل l'exercice. قال لك chez le poids la couleur jaune du cotylédon est dominante sur la couleur vert et la forme gonflée de la gosse est dominante sur la forme déprimée. يعني حنا في هذا l'exercice عندنا دي ابريديزم، جوج ديال لي كاركتير اللي هي لا كولور و لا فورم. بالنسبه لا كولور جون هو اللي دومينونت على لا كولور فير، وفي لا فورم غونفلي هي اللي دومينونت على لا فورم ديبريمي، يعني ديبريمي هي اللي ريسيسيف. يعني في هذا التمرين عندنا دي ابريديزم. قال لك لا ديسوندونس اف 2 الا درنا اف 1 فوا اف 1 قال لك لا ديسوندونس اف 2 غتعطينا 4 ديال المظاهر، غتعطينا 193 اللي هما فير غونفلي، وغتعطينا 184 جون ديبريمي، 556 جون غونفلي اي 61 فير ديبريمي، يعني غتعطينا 4 المظاهر. السؤال اللي طرحوا لك قال لك او مونطري اون اوتيليزون تيست دو كي 2 كو سي ريزولتا سون كومباتيبل افيك اون انديبوندونس دو كاركتير، يعني قال لك باستعمال كيدو بين ليا بلي هاد لي دو كاركتير دي هيبريديزم. جاوبو هو كنفترضوا سوبوزون بلي كل هاد لي دو جين سون انديبوندون، يعني ليبوتيز ديالنا بلي لي دو جين سون انديبوندون، وكنقولوا بلي دون سو كالا عندنا دي هيبريديزم اللي هما جوج صفات لا كولور اي لا فورم. لا لي ريسبونسابل سور جون عطاونا لنا التمرين هو دومينونت على فير، يعني هذا غران جي وهذا بيتيت في في الجينوتيب. لا لي ريسبونسابل سور لا فورم غوس غنعطيوه غران جي حيت هو دومينون، ولا فورم ديبريمي هي بيتيت دي فيها في الدوزيام كاركتير. هنا ما غنكتبوش لي جينوتيب ديريكت. معطيات في المعطيات عطاونا لي زيفيكتيف اوبسيرفي. بالنسبه لجون غونفلي عطاو 556، جون ديبريمي 184، فير ديبريمي 61، فير غونفلي 193. باش نلقاو تيوريك بما انه جون غونفلي عطاو 556، يعني في دوك لي رابور فينوتيبيك هو اللي غيدي 9 على 16 فوا 994 اللي هي المجموع. 994 هي المجموع ديال هاد لي فينوتيب، 550 زائد هذا زائد هذا زائد هذا، وكيتحصلوا على ليفيكتيف تيوريك. نفس الطريقه مع هذا جون ديبريمي 184 غنعطيوه 3 على 16، وهذا فير ديبريمي اللي هو 61 اللي هو اصغر قيمه، يعني هو اللي غياخذ 1 على 16 في دوك لي رابور بربعه، يعني هو اللي عنده 61 اصغر قيمه هي هو نعطيوه 1 على 16. هاد جوج 84 و 93 غنعطيوه 3 على 16، 3 على 16. هذا 556 غنعطيوه 9 على 16. كنتبعوا نفس الطريقه، كنضربوا في 994 اللي هو المجموع وكيخرجوا لنا لي زيفيكتيف تيوريك. صافي، هذه هي الطريقه باش كنلقاو لي زيفيكتيف تيوريك وكنقارنوهم ديك الساعه. بعد ما خرجنا لي زيفيكتيف اوبسيرفي ديالنا و لي زيفيكتيف تيوريك كنطبقوا العلاقه ديال كيدو. كنطبقوا العلاقه ديال كيدو، كتخرج لنا القيمه 565 هذا ناقص هذا وكاري على التيوريك زائد هذا ناقص هذا على تيوريك وكاري هذا ناقص هذا وكاري على تيوريك اكسيتيرا، كيخرج لنا 0.30. هاد 0.30 هما ديجا في لونسي ديال ليكزيرسيس حددوا لينا بلي الدوغري دو ليبرتي والريسك الفا 0.5 عطاونا الدوغري ديال ليبرتي وهذاك الفالور كريتيك اللي مقابله معه، ولقينا بلي 3 هي هما في لي نونسي ديال ليكزيرسيس كيحددوا لينا الدوغري دو ليبرتي اللي هي 3، والفالور كيدو تيوريك اللي مقابله هو 2.37. كنقارنوه مع الفالور اللي حسبنا 0.30 صغر من 2.37 حيت قلت هما اللي كيحددوا لينا الدوغري دو ليبرتي تيوريك، يعني كنقارنوا بما كان كولي صغر من تيوريك، يعني ديريكت اون اكسبتون ليبوتيز، يعني لي دو جين سون انديبوندون. هكا دابا كيفاش كتكون الطبيعه ديال لي زيكزيرسيس ديال كيدو. نتمنوا نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.